बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़लस्तीन के एक नौजवान की आज तकरीर सुनी और सारा दिन यही सोचते रहे कि उसने ख़िताब किन किन लोगों को किया। हमसे हमारे बारे में पूछा जाएगा और बहुत सारे लोगों के बारे में भी पूछा जाएगा। और उसने ये कहा कि सोशल मीडिया पे वज़ू के मसाइल बताने वाले, तौबा के मसाइल बताने वाले ज़रा जिहाद का भी मौजू छेड़ लें। क्या ये भूल गए हम कि फ़लस्तीन के अंदर जो मामलात हो रहे हैं बस वो ख़त्म हो गए? हमने 1 महीना अच्छा रोला डाला और अच्छे तरीके से हमने लोगों को कहा कि ये हो गया, फला हो गया। क्या अभी वो सिलसिला ख़त्म हो गया? आप ज़रा इस की तकरीर सुने, उसके बाद फिर हम इंशाअल्लाह ताला बात करते हैं। هذه رسالة للعلماء المنافقين، وهذه رسالة كمان للناس اللي بيقولوا عنهم احنا رجال الدين، احنا مشايخ هذه الأمة، احنا معنا شهادات ومعنا دكتوراه ومعنا يعني مراتب طيبة، احنا كل الناس بتحبنا. انت بتطلع لي في المساجد، انت بتطلع لي في المساجد ايش تتكلم؟ بتطلع لي على منصات التواصل الاجتماعي ايش تتكلم؟ عن الوضوء، عن التوبة. هذا شيء عظيم بإسلامنا، ولكن هذا الاشي ما بغنيك عن انه انت تنصر اخوانك في شمال غزة. اخوانك في شمال غزة قاعدين هنا بنباد وبيد، دقنا اصناف الموت، ناس منا انحرقت، ناس منا ماتت، في ناس عطشانة، في ناس جوعانة. والله العظيم ما تجرأ علينا عدونا الا بسكوتكم يا منافقين. اتقوا الله سبحانه وتعالى. والله العظيم لو انكم مش منافقين لنصرتم اهل فلسطين. والله العظيم لو انكم مش منافقين. اسمعوا، بدي اقول لكم كلمة، حتى ما تاخذونا بعلمكم، العلم مش بس اسم. انا عالم بالاسم، العلم بده افعال، الدين بده افعال، بده تضحية. النبي صلى الله عليه وسلم قال لك ايش؟ الجنة حفت بالمكاره. بدك الجنة بدون ما تدفع ثمن عايش. والله العظيم حرب غزة كشفت امثالكم الظلمة ان انتوا سكوتكم قتلنا اكتر من المعاناة اللي احنا بنعاني فيها. انتم سكوتكم ذبحنا وحرق قلوبنا. انت بس بدك تقول عن حالك عالم في الامة وانت من مشايخ الامة. والله انكم كذابين ومنافقين. ليش؟ الله سبحانه وتعالى قال ايش؟ وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنين. النبي صلى الله عليه وسلم ايش قال لك؟ ما وقر في القلب صدقه العمل. ما وقر في القلب صدقه العمل. يعني انت لما بدك تقول لا اله الا الله بدك تعمل فيها. يعني انت لما بدك تقول انا عالم بدك تعمل في علمك، لانه انت حملت امانه بس خنت الامانه. بتعرف ليش انت منافق؟ النبي صلى الله عليه وسلم ايش قال؟ قال صفات المنافقين 3. بدي اذكر لك واحده منهم: من ائتمن وخان. انتم ائتمنتم على دين، على أمة محمد بدينكم. ليش دخلت في مجال العلم؟ ليش كنت عالم من علماء الأمة؟ عشان تخذلونا؟ الله سبحانه وتعالى بنظر إلكم وشايفكم، شايف كيف خذلانكم. لو طلع رئيس دولة أو وزير قال لك اطلع احكي لنا كلمة، كان مدحت الوزير ومدحت الرئيس، وكان جبت آيات قرآنية وكانت تحكي بحرقة وبمحبة. أما أهل فلسطين اللي محتاجينكم سبتوهم وتركتوهم. لا تيجي تقول لي ليش بتقول عنا منافقين. احنا ما بدنا إسلام باسم، لا إله إلا الله محمد رسول الله بدون عمل. لا تقرأ لي القرآن الكريم بدون ما تعمل فيه. لا تقرأ لي الأحاديث النبوية وتقول لي النبي صلى الله عليه وسلم هو اللي علمنا الدين وإحنا بنتبع سنته وإنت مش متبع وصية النبي صلى الله عليه وسلم. أنتم خنتم النبي صلى الله عليه وسلم. والله العظيم احنا اليوم محتاجينكم في هذه الدنيا. احتاجناكم وطلبناكم تقفوا معنا، بس انتوا سبتونا. بس يوم القيامة راح تحتاجونا وراح تجولنا وتقولوا لنا اشفعوا لنا. لا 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 لا، راح نقول لرب العالمين يا رب هذول الناس خذلونا، يا رب هذول اتعلموا العلم وكتموه، اتعلموا العلم وادعوا انهم اهل الاسلام واهل الدين وسبونا. يا رب يا رب زدهم فوق عذابهم عذاب. والنادي على النبي صلى الله عليه وسلم قل له يا رسول الله هذول الناس خانوا عهدك وخانوا دينك وكتموا دينهم وما ائتمروا بأمرك ولا مشوا بوصيتك. يا رسول الله لا تشفع لهم. هذا قولنا يوم القيامة حنقوله. والله
إيمان الأمة كلها في كفة، في كفة، وإيمان أهل غزة في كفة واحدة. وكان حقا على الله نصر المؤمنين، فإحنا ناس راح ننتظر نصرنا من الله سبحانه وتعالى، لأن الله سبحانه وتعالى إذا وعد لا يخلف، وكان وعد الله حقا، والله لا يخلف وعده. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.